بعد البثوث قلت ان جوازك بس باقي يتجدد وخلاص. جوازك بالضبط عند مين؟ وليش الى الان ما خلص موضوعه؟ السلام عليكم، معكم دايلر، مقطع جديد. يا ساتر يا جماعة، شوفوا مين معاي، بدر ناو. يا ساتر دايلر، سالفة مقطع اليوم. اليوم يا جماعة عندنا اسئلة من الصعب جدا انك تجاوب عليها، لدرجة انك تكون مستعد تاكل wings وتضحي بحياتك علشان ما تجاوب على هذا السؤال. يا ساتر يا دايلر، مين فكر بهذه الفكرة المريضة، ال psychopath الغبية المجنونة؟ هذا موسكو يا جماعة، موسكو هو المعد حق هذه الحلقة. صفقة حق موسكو. اليوم يا جماعة عندنا wings. دقيت على مطعم ال wings، الو مطعم ال wings، انتم عندكم دجاج؟ قال لي عندنا دجاج. قلت عطني احر دجاج عندك، عطني جوانح، عطني زواحف، عطني احر شيء. قبل لا نبدا بالموضوع يا جماعة، حاب اقول لكم انه باقي 10 ايام على ال giveaway حق البلاي ستيشن 5 يا جماعة. شروط المسابقة جدا بسيطة، تشترك في القناة، تسوي like على المقطع، وتكتب في الكومنتات اي comment، فعليا اي comment، وتحط حسابك الانستغرام علشان اقدر اتواصل معك. السحب يا جماعة راح يكون بعد 10 ايام. جدا متحمس اختار الفايز. اسمع اسمع. ها، وش ذي؟ افوزك يعني؟ انسى. اقطعها. المهم يا جماعة، ما عندنا سوالف، فعليا راح نختار الفايز بعد 10 ايام وبس. خلينا نكمل المقطع. المهم بدر، حجره ورقة مقص، مين اللي يبدا؟ حجره ورقة مقص. اسالني، الله يستر. عندي لك سؤال، من هو سبب سجنك؟ يعني تبيني اقول اسم ولا تبي السبب؟ اثنينهم. اه، اسم وسبب. ايوه. لا، انا اقول شكلنا بناكل واجد اليوم. بالعافية. ليش ما تبي تجاوب يا اخي؟ جاوب عادي، ما في شيء. قانونيا ما اقدر اجاوب. احنا مو نتكلم عن قانون، احنا نتكلم بيننا، ما في احد يدري. امي بعد يحطون السر ان شاء الله. ما في احد بيدري. 7 مليون ما حد بيدري. بالعافية بالعافيه، انا اقول كل كل كل. بسم الله، bon appétit. كل عيونك تغير، والله وجهه تغير. يا جماعة، أنا جبت حق بدر حليب، أنا قلت حق بدر أنا ما أحتاج حليب، شكلك طيب يا بدر. استلم السؤال، مين أكثر شخص تكرهه في ال social media مع ذكر الاسم؟ واحد شخص تكرهه بال social media، أنت كذا شفته تتفل على الشاشة. والله في كثار بيني وبينك. مستعد تقول يعني اسم واحد وبكره يرفع عليك قضية وتجلس في الشارع 6 شهور ويجي أحد هناك في السجن يضربك. آه انا سبيت، انا قلت اكره ايش فيها؟ ما فيها شيء. لا، كره هذا يعني حقد، الكره يا يعني رجال، انت وسخ. والله. اي والله. كل كل بس. ايوه يا جماعه، انتم شفتم بدر احمر كثير في مقاطعي، اليوم راح تشوفون لون جديد من الاحمر ما قد شفتوه. ايوه. اوه طيب. طيب، اي طيب، خلص بسرعة بسرعه. كيف؟ كويس؟ حليب تبيه؟ ها؟ يا جماعة انا خايف، شكلك بتجاوب على كل الاسئلة الباقية بالاسم وبتحدد اصابع. ايش فيك حقدت؟ ايش فيك تناظر فيني كذا؟ ترى ماني دخل، هذه فكرة موسكو، مو قادر يسولف. في سؤال لي اسبوع كاتبه لك، مستنيك، انا ابيك تجاوب عليه. يلا. في شخص كان معك اول ما طلعت من السجن وقلت بعدين صارت بينكم مشكله، كل اسمه وش المشكلة؟ شخص كنت معاه بعد ما طلعت من السجن. أيوه. وبعدين بطلت اماشيه، ما بقول اسمه لان الناس تعرف already انا مين ماشيت لما طلعت من السجن، بس السبب اقدر اقول السبب، انا صراحة ماني مستعد اكل واحدة ثانية. السبب هو انه كان حساس اني صرت اماشي ناس غيره، كاني مثلا تقدر تقول خويته، زي اللي متعلق فيني، انت ليش تمشي مع هذا؟ ما انا خويك. ايه. يعني ليش تعطي هذا وجه؟ انا عطني انا وجه. موضوع جدا غريب. وغير هذا الموضوع انه صار ماشي ناس انا ما ماشي، وانا عندي مقولة معروفه، اذا انت خويي وتماشي اعدائي انت تصير من اعدائي. ايوه، هذه هي، انا دائما اسويها ذي. حبيبي، الحين دوري. مستعد يا بدر؟ انا صراحة ابغى اشوفك تتعذب اليوم. في شخص من اخويانا القديمين، انت تعرف انا مين اقصد، okay؟ ابغاك تقول اسمه. هذا الشخص قلب فجاة، okay؟ ابغاك تذكر اسمه، مين هذا اللي قلب فجاة؟ وايش انا قاعد اقصد بقلب فجاة؟ ومتى اخر مرة كلمته؟ مين هذا الشخص؟ كيف قلب فجاة؟ ومتى اخر مرة كلمته؟ اسمع، انا بحط طوط، يلا قول. أوف، يوسف، انا اسف على الكلام اللي قاعد تسمعه. والله ال editor يا بدر ما ينفع كذا قدام ال editor، احترم ال editor شوي. اخوي اخوي يوسف حبيبي. حبيبك مين يا عم وانا اعرفك؟ كيف قلب؟ ايش صار له؟ وش شوف، انا ليش قلت لك اخر مرة كلمتها ليش؟ لان من سنين، يمكن من 6 سنين، ما ادري ليش قلب صراحه، يعني انا ما صار كنت غريب، صار عليه إيه، حركات. يعني الله يهديك يعني. الله يهديك يا أتمنى رب. لك كلنا الخير. ندعي له يا إيه جماعه، والله كلنا ندعي له. ندعي له. ما ادري كيف بني ادم طبيعي يتحول الى مخلوق نفس يا كذا. اخي عيب عليك، استح على وجهك يا حسافه التربيه. دورك روح. هذا بداية المقطع وكذا. اغنية في ناس قلت يا ريت سمعت كلام خالد ولا ضحيت بنفسي عشانك. يا ليت سمعت كلام خالد ولا ضحيت بنفسي بس عشانك. مين تقصد فيها؟ كيف فكرت بهذا السؤال؟ وليش؟ اوه ليش؟ هو ليش ضحيت نفسك؟ لا السبب. طيب. انت ضحيت نفسك بس عشان مين؟ هو ليش؟ طيب اصبر يا عمي، فهمت السؤال. بنحط طوط المتابعين يعرفون. طوط طوط يا ابو خالد. ايه وقفت وقفه كنت متوقع ان تجيني نفس الوقفة هذه، وهم قالوا لي ان هم وقفوا نفس الوقفة اللي انا وقفتها، بس هم كذابين. انا عارف. وما اكتشفت هذا الكلام الا بعد يعني لين ما طلعت. تبي تلمح اذا هو طويل قصير عشان يعرفونه اوضح. تبي انت. يقول لك السؤال، هل انت يا بدر، هل بديت قناة يوتيوب عشاني ولد خالتك وكنت تستغل ذا الشيء؟ لان بعد ما انا سافرت ورحت على دبي ما صرت تنزل. والله شوف صراحة يعني هو سحبني يقول لي يلا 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 نزل نزل خش معاي خش. انا خشيت حلو كذا، كل ما حاولت ارجع في لابتوب يضيع، كرت ينضيع. يا جماعة بكل بساطة اللي بدر قاعد يحاول يقوله ان انا السبب انه هو ما ينزل، وهذا الكلام جدا خاطئ. الظروف، الظروف السبب، ما عنده اي ظروف يا جماعة. جاهز؟ جاهز. حلو. بحفل اعتزال ياسر القحطاني. رسل عني محترف لاعب فني، احب الغير مو اناني، فنان انا كان القحطاني. كم اعطاك عشان تغني بالاعتزال؟ حفل اعتزال ياسر القحطاني كم اعطاني علشان اغني؟ اكيد ما اقدر اجاوب على هذا السؤال يعني بالغباء. تعال لك بالعافية عليك. تفضل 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 يا حبيبي، انا اوكلك بعد. يلا مستحيل مستحيل اقول. ليش ما تقول؟ عادي ما اقدر، بدمر علاقتي مع هذه الشركة لو قلت. بكره يقوم هاشتاج دايلر استلم كذا كذا. عشان هذه اللحظة حط subscribe وحط like و GG. غلطه ما كنا واحدة. عشان مرة واحدة. رجل كنا قلب لون، كني فايز بالموضوع. فايز مين؟ انا اكلت مرتين. يلا يلا بالعافية بالعافية. دوري ها؟ انا اوريك. انا ما اخاف من شيء. ما تخاف من شيء. عطني اللي عندك. بما ان ماضيك نظيف ما شاء الله، بس مستحيل تفلت مني. تفضل. حسابك بالانستغرام ضايف شخص وواضح انه مرة قريب لك، مين هذا الشخص؟ قول لهم. الاسم؟ ايه. كريستيانو رونالدو يا شباب. بلا استهبال، كلنا نعرف مين. هذا جاي تصدق عشان كذا باكل بس، مو عشان ما بيجاوب، ولا بجاوب. كريستيانو اجل ها من زمان. قريب لنا ها. والله قام يعور بطني. ايش؟ يما حار. طيب اللي بعده. جاهز؟ دائما جاهز. باحد البثوث قلت له جوالك بس باقي يتجدد وخلاص. حاو حاو. اسمع اسمع السؤال الحين، اسمع. باحد البثوث قلت ان جوازك بس باقي يتجدد وخلاص. جوازك بالضبط عند مين وليش الى الان ما خلص موضوعه؟ جوازي عند مين وليش الى الان ما خلص موضوعه؟ اي نعم. تبغى اغمس هذا بجوا الحليب ولا وين؟ شوف شوف خلينا نخليها احلى شوي. وانا اكلت 200 واكلت 200، هاي بتكون الثالثة لك صح؟ اللي ياكل اكثر كمل الصحن. تدري شلون؟ شلون؟ اباكل ولا ما بقول وانت اللي بتكمل الصحن. ليش انا اقل منك في 3 على 2؟ انا عارف بس انا اللي بادي اول، انا انت سالتني اول. حتى لو اكلت بيكون تعادل. صدقني الاسئلة اللي محضرها لك غصبا عنك بتاكل. بالعافية. يلا. اي والله ما امزح، والله بطني يعورني. اخ شعور الفوز حلو يا شباب، تعرفون يعني دايم تفوز. انا اوريك. اسمع السؤال. سم. اذكر لما كنا صغار كان عندك فعليا فضايح لاغلب المشاهير، ليش كنت تحتفظ فيها؟ يا كان عمري 13 تقريبا. كان عمرك 13 وما في مشهور ما عندك فضيحته. حلو. تبزل عاد ايش تسوي؟ ايه ليش كنت تحتفظ فيها؟ في مشاهير حلو يعني انا ما راح اذكر اسماء، الله يستر عليهم، يعني انا ما قاعد اسوي ذا الشيء عشان اوه شوف سوي كذا ولا اوه بنشر، لا لا يا اخي تعرف شلون اللي مخليها على جنب عشان اذا هاجمك ولا سوالك شيء يعني حاطها على جنب إيه عشان اذا واحد بكره هجم علي يكون عندنا اسلحة. ايوه هذه هي. wow بس تفكير بدر يا جماعة مش طبيعي. بس الفرق وشو؟ ان احنا ما عمرنا هاجمنا احد بالاسلحة. بالضبط. هم اللي يهاجمون، حتى لما يهاجمون ما نسوي شيء. هم يهاجمون واحنا عندنا الذخيره. ما ادري وش قال بس والنعم. اخر سؤال عندي حلو، في فيلمك او مسلسلك حق السجن، ليش ما كملته ولا خلصته الى الان؟ فيلم السجن ترى هذا سؤال مو بصعب وما راح اكل. فيلم السجن ما خلصته لان كنت اتعامل مع شركة معينة وتواصلنا مع شركة ثانية اللي بتعرض هذا المسلسل، كان بيننا شغل، بعدين تهاوشت مع الشركة الاولى، فايش سوت الشركة الاولى؟ وقفت الفيلم، هو كان راح يكون وثائقي، وقفت الموضوع. سؤال، هل في شركة ثالثة الحين؟ يقولون في شركة ثانية بتشتغل على الموضوع. يعني ان شاء الله قريب. ان شاء الله ان شاء الله. بدر انا قررت اني العب بمشاعرك واطلع الذخيره اللي مستحيل تتوقع اني راح اطلعها. تفضل. كم جبت في التحصيلي؟ والله قبل 3 سنين. ايه. ما شاء الله، الحمد لله الحمد لله، انا راضي فيها يعني، الحمد لله. مو كل شيء ينقال يعني، تعرفون. اي مو كل شيء عشان حسد. شوفوا يا جماعه، انا لما إيه. اجيب عالي ناس تحسدني. صح، ولما تجيب واطي بعد ناس تضحك عليك، تقولوا ما شاء الله. يا شباب لا تحسدوني، هذه اصغر واحدة منها. والله بدر انا استمتعت بوجودك عندي اليوم، حسيت ان طاقتنا القديمة ومقاطعنا القديمة رجعت من جديد. تسمع، انا بقول لك شغله قبل ما اكل، okay؟ في شيء هناك. لا. بس هنا خلاص. اقول طلع طلع، خلاص اذا ما تبي تكملها روح، الله يستر عليك. بس يا جماعة كذا يكون وصلنا نهاية مقطع اليوم، لا تنسون ال like، subscribe، ال share. كان معكم دايلر بدر، سلام.